Next number 33. Judges, please note 33. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، رئيس الحفلة المكرم وإخواني الأعزاء، إني يريد أن أكتب أمامكم خطبة صغيرة حول المعوز، أهمية العلم في الإسلام. يا أيها المستمعون، خلق الله الإنسان وزوده بأدوات العلم والمعرفة، وهي السمع والبصر والعقل. قال الله تعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. النحل 78. والإسلام دين العلم، فأول آية نزلت من القرآن تأمر بالقراءة التي هي مفتاح العلوم. قال الله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من خلق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. العلق 125. والعلم في الإسلام يسبق العمل، فلا عمل إلا بعلم، كما قال سبحانه: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. محمد 19. وقد حذر الله كل مسلم من القول بلا علم، فقال سبحانه: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. الإسراء 36. يا أيها المسلمون، تنبيها بمقام العلم والعلماء، استشهد الله العلماء على وحدانيته، فقال سبحانه: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. آل عمران 18. ومعرفة الله وخشيته تتم بمعرفته ومخلوقاته، والعلماء هم الذين يعلمون ذلك، ولذلك أثنى الله عليهم بقوله: قال الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز الغفور. فاطر 28. وللعلماء في الإسلام منزلة شريفة تعلو من سواهم في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. المجادلة 11. ولأهمية العلم أمر الله ورسوله أن يطلبوا المزيد منه، فقال سبحانه: وقل رب زدني علما. طه 114. وقد مدحل الله ومعرفة الله وخشيته تتم بمعرفته ومخلوقاته، والعلماء هم الذين يعلمون ذلك، وأهل العلم هم أسرع الناس إدراكا للحق وإيمانا به. فقال سبحانه: وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له. الحج 54. والإسلام يدعو إلى طلب العلم، وقد جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم، وبين فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب، وأن العلماء ورثة الأنبياء، وأن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. وأخبر عليه والصلاة والسلام أن طلب العلم طريقا إلى الجنة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يطلب العلم فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه البخاري كتاب العلم. وآخرا أدعو الله أن يوفقنا جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.